مرحبا واهلا وسهلا بالجميع. اول شيء قبل ما نبلش اي شيء بحب اشكر كل حدا عمل شير، عمل لايك، عمل كومنت، عمل سبسكرايب للشانل. الاقبال اللي كان على الفلوج كثير اكثر ما انا كنت متوقع. مبسوط كثير صراحه، تحمست زياده اني اعمل شغلات اكثر، فيديوز اكثر، حسيت نحكي معلومات عن الداينو، عن التعديل اللي بنسويه بالكراج. وبس اليوم مشوارنا حبلش بالايفو اللي وراي، ايفو 6 تبعتي. اجيت اشغلها اليوم، فيها مشكله بالكهرباء، ما بعرف تصير بطاريه، شيء بالستارتر بالسلف. بدي اوديها بيادر الشيخ شيك عليها. انا عبد الله عطله، بست الكتريشن ايفر. بعدين اوديها على الترخيص ونرخصها عشان اصير استعملها بالايام الجاي. رح اخذكم هلا على الداينو كمان، رح نشرح لكم شرح كامل عن الداينو، كيف بيشتغل وشو فائده الداينو بالنسبه لنا كتيونينج وبالنسبه لزباين التعديل اللي عندنا اللي بيجوا. فتعالوا معي. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. مثل ما خبرتكم قبل، اليوم نجم الكردي اللي هو صاحب الداينو، مؤسس الداينو الهنجر كله، رح يشرح لنا اليوم كيف الداينو بيشتغل وشو الرولرز اللي عليه هدول شو هم. يعني عشان صراحه انا كمان كنت واحد من الناس اللي بتشوفه من برا الداينو بس ما بتفهم كيف بيشتغل مبدأ الداينو. Okay, so this one is a Mustang all-wheel drive 1100. Weight limitations are 10,000 pounds per axle. So obviously we can run it as a two-wheel drive, where these two rollers will run. We can run it as an all-wheel drive. It's only limited by the wheelbase, which is 134 inches. هاي كونفرجن لنحط دراجات. هاي يعني هذا هو داينو سيارات، اوكي؟ Yes. بس في عنده نجم كونفرجن نحط بايكس عليه. بعدين حبرجيكم كمان كيف نعمل تيونينج للبايكس. The reason why the dyno is above ground and it's very high is because these are 30-inch rollers. So the diameter of 30 inch, they're huge, they go to the ground basically. This section of the dyno weighs 6 tons, and this part of the dyno here weighs 3 tons. اوكي هلا هون في just over هون في 4 رولرز يعني ولا لا؟ Yes, 4 rollers, yeah. 4 Okay. rollers here. So the speed between the rear and the front rollers is always the same. This is an eddy current dyno, so this is the motor of the dyno. That's probably the most expensive part of the dyno. It road simulates load and weight and the drag efficient aerodynamics of any car. والشغلتين ضروريين بالداينو كما طبعا بنحط السياره، واللي هو الاي اف ار. صحيح النوك سنسور كمان هون. هذا النوك اللي بنحطه على موتور السياره او الهيد، تسمع صوت النوك جوا السماعه. نرجع للاي اف ار، عباره عن اير فيول ريشيو، اوكي، اللي هو نسبه الهواء مع البنزين. فلما نحكي مثلا السياره اي اف ار تبعها 11، خلينا نحكي، فنسبه بحب ابسط لكم اياها شوي. يعني عندكم 11 حبه هواء لكل حبه بنزين. اذا زاد الرقم صار مثلا 16، صار عندكم 16 حبه هواء للبنزين، فهيك عندك نقص بنزين. اذا نزل الرقم صار مثلا 9، صار في 9 حبات هواء لكل حبه بنزين، فهيك معناته عندك بنزين زياده. فهون بتيجي كلمه اللين وكلمه الريتش من وراء الاي اف ار هذا. وبدون الاي اف ار وبدون النوك سنسر مستحيل تعاير اي سياره. هلا هذا الداينو بيقيس احصنه، فكيف بيفيدنا نحن كتيونرز؟ هلا رح افرجيكم اكزامبل لتفهموا الفكره شوي اكثر. رح افرجيكم جراف، نرجع للجراف كمان مره. فالفكره لما واحد يجي يقول لك انه انا سيارتي 700 حصان واجت سياره ثانيه نفس الشيء 700 حصان طلعت عني، ليش تكون طلعت عنه؟ او ليش بيكون مثلا سياره اسرع من سياره عندها 700 حصان بطريقه مضبوطه، والثانيه عندها 700 حصان بالضبط على 7000 ار بي ام. فتخيلوا قديش هاي السياره حتكون لاج، اللي هو هذا اسمه لاج، اللي هو توربو بيفتح متاخر. وليش لاج؟ مثلا على 4000 ار بي ام فيها بوست تقريبا يمكن 0.1. الثانيه شوفوا فرق البوست قد ايه، اللي هو البنفسجي، فرق البوست على 4000 ار بي ام تقريبا 3 اضعاف. فبالزمانات قبل ما نفتح الداينو اللي كان يصير، كانوا يجيبوا اكبر توربو ممكن يلاقوه بالدنيا، يحطوه على السياره، يجيب سياره يحسوها سريعه على الطريق، بس هي فعليا ما تكون سريعه يعني. وفي شغله اليوم انا ما خبرتكم اياها، مفاجاه. واحدة من السيارات اللي انا كثير بحبها صراحه، وزبون عنا ضياء جايب سياره اسطوريه او سياره فخمه انا بسميها صراحه، مع انه سياره كثير قديمه، بس بالنسبه لي احلى من اي سياره جديده.
حفرجيكم هلا، حفرجيكم كيف بنربط السياره على الداينو، وهو جاي يفحصها يشيك عليها. كان مغير هيد جاسكت بس جاي يعمل تشيك اب، يعني ما بده شيء، سياره معايره من زمان اوريدي يعني. وهيني سامع صوت السياره هلا وصلت، ان شاء الله تعجبكم صراحه. واللي ما بيحب هاي السياره اتوقع لازم يتجه بشيء ثاني غير عن السيارات، بلكي احصنه حيوانات او شغله بعرف يعني. بس هاي السياره اسطوره بالنسبه لي. هيها هاي تويوتا A86. سيارة اسطورية. رح اشرح لكم شوي على السيارة هلا قبل ما نشيك عليها على الداينو. ضياء مغير هيد جاسكت فيها بس، جاي يعمل فيها رنين بس تشيك. هي معايرة من زمان، بيستعملها للسبيد تست. الموتور 4AGE. السيارة 1.6 عليها بيستنز تودا، كونكتنج رود جون، عليها كام شافت 264-288، عليها تودا ثروتل بوديز كمان. ما بتجي هيك من الشركة، بتجي هي ثروتل واحدة، هي عليها 4 ثروتل. عليها تودا هيدرز كمان، شايفين ما احلاه. موتور صغير بسيط بس مفعوله كبير صراحة يعني، وصوته بجنن. عليها BC ريسينج كويل اوفرز مثل ما شايفين. عليها لينك مونسون. عليها كومبوموتيف 10 انش. عليها تويو R888R. صراحة حرام يكون اي شيء ثاني غير تويو عليها هاي السيارة. 205 على 60 على 13. شايفين قديش مبين عريض، هو جنط صغير بس عريض كثير. وهي السيارة من جوا طبعا ضياء عامل ريستوريشن كامل للسيارة. الحلو فيها هاي السيارة بسوقها للسبيد تست، بشارك فيها وبروح فيها سواقة. رح نفرجيكم كيف بنربط السيارة على الداينو. شرحت لكم قبل شوي عن الداينو، ولاحظنا ضياء كان حاكي معنا امبارح انه بده يجي يشيك على السيارة، فقلنا هاي هي السيارة ممتازة نفرجيكم كيف نستعمل الداينو. كل السيارات بنغطي اللوحة عشان في ناس ما كثير بيحبوا يفرجوا لوحة السيارة، وعشان لو انسرق اي فيديو من عنا يكون مبين انه هو عند NMK. شايفين كيف السيارة تتربط هون بشكل اكس. ليش اكس؟ عشان السيارة ما تروح لا يمين ولا يسار على الدعس، ولازم يكونوا جهتين مشدودين بشكل متساوي. شايفين كيف الاكس؟ هلا اذا تربطوا مش اكس بصير على الدعس السيارة تميل من ورا. وهذا هو السنسور ال AFR اللي حكينا عنه قبل شوي، اللي ببين لنا احتراق البنزين، اللي هو نسبة الهواء للبنزين. هذا أهم شيء هو. والنوك سنسور، هلا حفرجيكم النوك سنسور. هذا والنوك سنسور أهم قراءتين بالتيونينج أو بالداينو لازم يكونوا موجودين. هون شايفين كيف لازم العجل بيجي يا فوق الرولر يا لورا شوي، عشان على الدعس رح يقدم شوي العجل لقدام. وهذا النوك سنسور اللي شرحت لكم اياه عنه قبل شوي، بنركبه على السيارة عشان نسمع أي صوت صباب والنوك بالسيارة. بنركبه على البلوك، بعدين بيروح على الامبليفاير. أنا جربت كثير أنواع نوك سنسورز ونوك بلوك، هذا أفضل واحد شفته، بسيط صغير وكثير واضح الصوت فيه. وهي سلك النوك سنسور اللي حطيناه هلا على البلوك، بينشبك هون بس الفيش. بعدين بيروح على النوك بلوك بيعمل امبليفاينج للصوت، بعدين بيروح على الهيدسет. مرات بالسماعات هدول عن جد بحس حالي دكتور، يعني هاي السماعات مشبوكة على الموتور اللي أنا بعتبره قلب السيارة. ما شاء الله قلوب العذارى. وعندك ال AFR سنسور بيركب ورا، بيقيس لك احتراق البنزين، بعتبره مثل التنفس تبع السيارة. سعادتك خد نفس، سيب نفس، سيب. وعندك الانتيك اللي هو بفوت منه الهواء جوا الموتور. بالنوك سنسور بتشيك اذا اموره تمام وبيطلع الهواء من الاكزاست. نبلش. وكالعاده نعمل هون كاليبريشن للار بي ام مثل ما فرجيتكم هذيك المره. 4000 هون. شايفين الهورس باور هون قد ايه؟ 136 بعد اول رن. نحن لسه ما عملنا اي شيء بالاي سي يو، فنازله شيء 12 حصان. السياره هاي بالعاده بتجيب 175، والسبب انها نازله هو هذا. السياره رايحه شوي لين، شايفين هون عم بتروح تقريبا، عم بيوصل AFR هون 13.7 13.6. الطبيعي على هيك انجن يكون تقريبا 12.8 13. فالهورس باور نازل 12 حصان، و12 حصان هيك سياره كثير بتفرق. بجيكم بعد ما نظبط AFR كم حصان بتزيد فرق الجراف.
تظبط الاي اف ار صارت 174.8 هورس باور. الخط اللي ما فيه نقط هذا اللي هو الرن قبل 165 حصان و163، والدوتد هو اللي هلا شايفين الفرق قديش السياره تحسنت بعد RPM 5200. ليش تحسنت؟ شايفين الاي اف ار الاخضر هو كان اللي قبل كانت لين شوي، حكينا عنه الموضوع قبل. لين يعني نقص بنزين، نسبة الهواء اكثر من البنزين. نحن زدنا شوي، فتحنا الانجكترز شوي، زدنا شوية بنزين، صار بدل ما يكون الاي اف ار تقريبا 13.8 صار تقريبا 12.6، فزادت 12 حصان هدول. هاي فائدة الداينو، انك تعرف على كل RPM كم حصان وقديش الاي اف ار لتقدر تظبط الماب تبعها. حبينا نعمل شيء شوي غير المرة هاي. لقيت هانجر فاضي، نصير كل سيارة تتعاير على الداينو، سيارة دريفت او سيارة دفع خلفي بالاخر او ممكن فور ويل، نصير نعمل فري ستايل دريفتنج جوا الهانجر، بما انه الناس مشتاقين للدريفتنج وريحة الكوشوك ودخلة الكوشوك. فاول مرة حنجرب هي هاي ال 86. هذا اللي قدرنا ندبره بالاوضاع هاي، بما انه ممنوع واحد يروح لا على تراكس ولا اي شيء، وهون منطقه امنه جوا، منطقه امنه جوا مش على الشارع. ف هاي اليوم شوي خلصنا بكير. ال 86 طلع ما بدها كثير شغل، بس زبطنا الاي اف ار شوي. في عندنا تويوتا جي تي 86 تبعت خميس سمور، هي سيارة دريفت. عندنا من قبل الحجر بدنا نحطها هلا نشيك عليها، وبرضه اشرح لكم فرق بين ال NA اللي هو تنفس طبيعي والتربو من ناحيه الجراف. فالسياره هاي معموله كلها عند الحوراني موتور سبورت، امجد الحوراني. موتور 2JZ VVTi على JSC، كل قطع الهد اللي فوق JSC، كام شافت ستيج 2، زنبركات، صبابات، ومن تحت البلوك عليه CP بيستنز ومانلي تاف رودز، واكيد بخاخات انجكتور دايناميك 1700 cc، GTX 3582، لينك مونسون ECU عليها، راديوم فيول سيل من ورا، كومبيتيشن توين بليت كلتش، واكيد رول كيج كامل حسب مواصفات FIA عشان دريفتنج، واكيد عليها انجل كيت وايس فاب، ما في غير كل سيارة دريفت عليهم وايس فاب كيت، وفيلز كولور، وعليها رير ماونت راديتر ورا عشان تبريد يكون اكثر، وبتاخذ كميه مي اكثر، وبيبعد عن كل الحم اللي عند الموتور. فالسياره هاي كانت ستوك بلوك قبل الحجر، فحب هو خميس يقوي السياره، ركبوا بيستنز ورودز لنزيد شويه بوست، نطلع شويه باور. خلينا نشوف هلا قديش حتزيد عن قبل السياره. وهاي شغله زياده عم نركبها عن ال E86 كانت قبل شوي، اللي مش توربو، اللي هي هاي ببين معنا البوست، قديش بوست السياره على الداينو. فصار عندنا 5 قراءات بالداينو بتعطينا البوست، الاي اف ار، الهورس باور، والتورك، والار بي ام. فبهدول ال5 قراءات بيتعاير الكمبيوتر وبيتظبط الاي اف ار والتايمينج حسب القراءات هاي يعني. وبالسياره هاي عشان شغاله اثانول ما راح يلزمنا نوك سنسور، بعدين راح اشرح لكم ليش سيارات الاثانول ما بينحط عليهم نوك سنسور. يعني في منهم بينحط بس بوست كثير عالي وهورس باور كثير عالي، بس اغلبيه السيارات الدريفتنج ما بنحط لهم نوك سنسور يعني. هلا سويناه 690 ويل. بس تبين معنا مشكله انه هون في ريتش السياره مثل ما شايفين 10.3 10.9، هون شكله البي في تي مش شغال وفي مشكله، هلا بدنا نشيك عليها. بس بشكل عام على الار بي ام العالي منيحه. مثلا هاي الشغلات ما كانت بتبين بالشارع الا على الداينو،
680 670. هلا التحسن السياره زادت مش من البيستنز والرودز، يعني مش من البساتين والذراعين عشان المعدلين اللي ما بيعرفوا يعني. زادت هورس باور عشان قدرنا نفتح فيها بوست زياده من وراء البيستنز ومن وراء البساتين والذراعين. ففعليا البساتين والذراعين ما بزيدوا هورس باور، بزيدوا قدره تحمل الموتور بس. هاي هلا صار دور نعاير الانتي لاج. طبعا بنفك السنسور AFR عشان الانتي لاج، عشان مع الانتي لاج مع النار والفقعات اللي بتطلع بخرب السنسور كل مره. برضو بعدين لما نعطي معلومات عن العيار رح فرجيكم كيف مبدا عيار الانتي لاج وكيف مبدأه وكيف بيشتغل يعني. هلا خلصنا هاي الاي 6 ورد خميس. خلينا نشوف اذا امجد حابب يعمل شويه دريفتنج هون بالهنجر او لا. فان شاء الله تكونوا استمتعتوا. شايفين الدخنه طلعوا قديش عبت المنطقه كلها. خلصت حلقتنا لليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم هاي الحلقه. لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب واعملوا شير للفيديو اذا عجبكم. نشوفكم الحلقه الجايه.